Bon، السلام عليكم خاوتي، صحة عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. الشعب الجزائري قاعيتك صفة عامة، اللهم تقبل لنا منا ومنكم. جيت اليوم يا خاوتي نحكي لكم على l'affaire هذيك، والله العظيم تاع 100 مليون هذيك، والله ما تسعى يا خاوتي. قعدنا نقصروا، بدنا قصره على انا كنت مكروشي مع السيد اللي كان عاطي له طوموبيل 100 مليون، رونو 19 هذيك، هذا ما كان. ومن بعد جاو journalistes، كي جاو journalistes قابط معنا مع السيد بالهضره. قلت له انا 100 مليون تاعك صرفتها في رمضان، قصره، ماشي زعما قلت لك انا صرفت 100 مليون، يعني تفاصيل هكذا قلتها له، ماشي حقيقة انا كنت 100 مليون. اندق قال لي شحال تصور في النهار؟ انا صايم رمضان، رمضان تعرفوا خاطي رمضان، الناس واحد صايم قدامنا. قلت انا نصور 8 10 في النهار. هذا ما كان خاوتي، قصره برك ماشي قدامنا. ومن بعد ولات الحالة، ولات التواصل الاجتماعي، ولات تعيط قدامنا، واحد يخسر واحد يدا. والله يا خاوتي غير والو، قصره برك. دوك خاوتي بيناتنا، دوك انا نقصرو، دوك انت تشوفني مع السيد رمضان صايم، نهضروا على طوموبيل قديمة تاع زمان متقابضين، ومن بعد يدخل واحد يقول لك انت شحال تصور، تسمى هنا يلعب لك على ال moral. هذا ما كان. انا قلت له صورت 8 10 بالنهار، قصره برك، ما كاين والو خاوتي، والله غير زوالي، ما كاين والو، على حدي نبيعوا شي صاحب سيارات قديمة هذه وما كاين والو. واش نقول لكم خاوتي، وانا في السوق والله غير معروف، يعرفوني الناس كاع في السوق، يعرفوني بلي انسان قصيري وانسان خاوتي ماشي انسان تاع هذا الحالة هذه اللي تاع 100 مليون هذه وكذا. اللي نتلاقى يقولوا لا على بالي بلي كنت قصر، والله غير اللي نتلاقاه في السوق يعرفوني الناس، يعرفوني، يقولوا لك هذا سيدي خدم صح، سيدي خدم كراس، خدم. انا شي كراس خدم خاوتي خدم. وكاين الناس يا خاوتي ربي يهديهم، والله غير ربي يهديهم يا خاوتي، راهم يهضروا ويقولوا هكذا ويهضروا، والله غير يسبوا ويشتموا قدامنا. والله غير نقول لهم ربي يهديكم في هذا العيد العواشر. خاوتي ندخل الفيسبوك، والله غير وليت نضحك انا. واحد نلقى كاتب ديتها المول 406، واحد كاتب كذا و 406، ما قال والو. واش قال 406؟ قعد 406 صح، هذه 406 عندها. وش نقول لكم؟ نقول لكم انايا نقول مول 406 نحيي له، نقول له صحة عيدك وعيدك مبارك وكل عام وانت بخير. وسمحونا خاوتي، والله ما ظنيتها بلي تلحق هكذا. انا هضرت هضره هكذا برك غير بصرا، ومن بعد ولات هضره ولات. واش غنقول لكم يا خاوتي، ربي يهديهم ان شاء الله هاد الناس هادو، ونقول لهم صحة عيدكم امه الجزائر كاع من حدود الحدود، وكل عام وانتم بخير، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. وسمحوا لنا خاوتي الا ما غلطنا معكم، سمحوا لنا، والسلام خاوتي.